السلام عليكم ورحمة الله. ازاي حضراتكم؟ طبعا انا بقالي فترة ما بعملش فيديوهات، وان شاء الله النهاردة الفيديو اللي هعمله ده هيعجبكم جدا. النهاردة هبتدي اعمل لكم طريقة سلطات ومقبلات لبنانية، وهنبتدي النهاردة بسلطة الفتوش. تعالوا بينا نعرف مكوناتها. معانا خس، معانا عيش، يا اما تحمصوه في الفرن يا اما تقلوه في الزيت على حسب ما انتوا حابين. خيار متقطع، طماطم مقطعة، زيت زيتون، معانا طبعا دبس رمان، معانا كرنب احمر، فلفل الوان احمر او فلفل اخضر او فلفل اسمر او فلفل اصفر اللي انتوا عايزينه. يبقى الفلفل الرومي اخضر يا احمر يا اصفر، عايزين تحطوا التلاتة مش مشكلة. ومعانا الليمون. طبعا المفروض يكون فيه سماق بس السماق ما لقيتوش موجود. نعيد مع بعض كده تاني. يبقى المكونات: خس، خيار، طماطم، عيش محمص يا اما في الفرن يا اما مقلي في الزيت على حسب ما انتوا حابين، كرنب احمر، ليمون، فلفل الوان، زيت زيتون، دبس رمان. تعالوا بينا نبتدي كده نشوف المكونات بتاعتها هنخلطها ازاي مع بعض كده. نشوف طريقة خلط المكونات. هننزل اول حاجة بالخس، ماشي. هننزل تاني حاجة بالطماطم، هننزل بالخس الالوان، هننزل بعد كده بالخيار، وبعد ما تنزلوا بالمكونات دي كلها تخلطوا كل ده طبعا مع بعضه. هننزل بالفلفل. في ناس بتحط على سلطة الفتوش بهار حلو سنة ملح، بس انا مش مراجع حاجة زي دي، ان كده كده احنا في ليمون وفي زيت زيتون، فالليمون غني يغني عن الملح. وهنبتدي نخلط المكونات دي كده. خلطنا المكونات، هنبتدي نضيف زيت الزيتون والليمون زي ما انتوا شايفين كده. طبعا اللي عايز يعمل كميات صغيرة مش مشكلة، تقدروا تتحكموا في الكميات الصغيرة اللي انتوا عايزينها. هنبتدي نقلب، هنبتدي ننزل بدبس الرمان، هنبتدي نقلب دبس الرمان مع الحاجة. طبعا هنبتدي ايه بقى طريقة تقديم طبق الفتوش. طبعا احنا نزلنا بالدبس الرمان وقلبنا كله مع بعض اهو بالطريقة دي كده. ان شاء الله المرة الجاية هعمل لكم طريقة التبولة. والتبولة كذا نوع، في تبولة بالكيوي، في تبولة بالرمان، في تبولة بالعدس، في تبولة عادي. زي ما انتوا شايفين اهو. دي كده ايه، ده كده الفتوش. لو عايزين تحطوا حب رمان عليه حطوا حب رمان عليه. وادي ايه العيش اللي هتحط على الوش كده ايه كده. دي طريقة الفتوش وان شاء الله تعجبكم. طبعا ما ننساش نزوقها من فوق بايه بدبس الرمان اهو. هو ده طبق الفتوش، واتمنى ان هو يكون عجب حضراتكم. وما تنسوش تفعلوا الجرس وتشتركوا. ولو في اي حد محتاج اي حاجة كومنت، يسيب رد في اي كومنت، وان شاء الله انا تحت امر. السلام عليكم ورحمة الله.